كلنا عارفين البغبغاء او البغبغان زي ما كلنا بنقول، وبنحب نتفرج عليه وهو بيقلد كلامنا علشان هو بيحب يتكلم كتير اصلا، لكن في نفس الوقت ما يقدرش يطير عالي في السماء. علشان كده يا صديقي اوعى تكون زي البغبغان، انا عايزك تكون زي النسر، صامت ولكن لديه القدرة ان يعانق السماء. 7 صفات هنتعلمهم في الفيديو ده عن النسور هيخلوك ازاي تعيش زي النسر في حياتك. تابع الفيديو للاخر وما تنساش يا صديقي تعمل لنا لايك وسبسكرايب للقناة. النسور تطير بمفردها. النسور تطير بمفردها يعني مش بتطير مع العصافير والغربان والطيور الأخرى، يعني من الآخر كده يا صديقي خليك بعيد عن الأصحاب ضيق التفكير لأن هم دول اللي بيحبطوك. النسور بتطير مع النسور، وزي ما بنسمع إن الأشخاص اللي بتصاحبهم هم اللي بيحددوا أنت هتكون على إيه. احتفظ برفقة جيدة. النسور لديها رؤية. النسور لديها رؤية، فالنسر لديه القدرة على التركيز على الشيء على بعد 5 كيلو متر، فمهما كانت العقبات فالنسر لا يحرك تركيزه عن الفريسة حتى يصطادها. يعني لازم يكون عندك رؤية لأهدافك وتركز كمان في حياتك مهما كانت العقبات والتحديات اللي بتواجهها، لا تستسلم وسوف تنجح. النسور شجاعة. النسور شجاعة، فالنسر لا يستسلم أبدا لحجم أو قوة الفريسة، فهو يقاتل دائما للفوز بفريسته. يعني بغض النظر عن مشاكلك وتحدياتك ما تستسلمش وواجهها. الناجحون لا يعرفون الخوف ولكن يواجهون المشاكل وجها لوجه. النسور عنيدة. النسور عنيدة، فالنسور تحب العواصف، وعندما تتجمع الغيوم تتحمس النسور وتستخدم الرياح العاصفة لترفع نفسها فوق الغيوم، وده بيدي فرصة للنسور انها تطير وتريح جناحيها في نفس الوقت اللي كل الطيور التانية بتختبئ في أغصان الأشجار. يعني اللي عايزين ينجحوا يا صديقي ما يخافوش من التحديات ويستمتعوا بيها، وكمان يستغلوها ليكتسبوا مهارات جديدة. النسور لا تأكل الأشياء الميتة. صفة جميلة كمان من صفات النسور إنها لا تأكل الأشياء الميتة، فهي لا تبحث عن طعام، فالنسور لا تأكل إلا لحم الفريسة التي تصطادها بنفسها. فالنسور لا تعتمد على نجاحات الماضي، استمر في البحث عن أشياء جديدة للمزيد من النجاح. اترك ماضيك حيث كان ينتمي للماضي. النسور تستعد للتدريب. النسور تستعد للتدريب، فالنسور تزيل الريش والعشب الناعم من العش فيحس الصغار بعدم الراحة فيستعدون للتحليق والطيران، وبالفعل يقومون بالتحليق عندما يصبح العيش في العش لا يطاق. بمعنى اترك منطقة الراحة الخاصة بيك علشان تكبر وتنمو، لازم تتحرك وتشتغل، لا يوجد نمو في منطقة الراحة. النسور تمتلك حيوية. لما النسر بيكبر في السن ويشيخ بيصبح ريشه ضعيف جدا لدرجة انه ما يقدرش يطير بسرعة او يحلق عاليا، ويؤدي كمان بيه الى الموت، فبيعزل نفسه في مكان بعيد في الجبل، وهناك بيكسر منقاره في الحجارة ويتخلص من ريشه ومخالبه حتى يصبح بلا منقار ولا مخالب ولا ريش. فهي عملية دموية مؤلمة للغاية، ولكن يعود للتجديد في ريشه ومخالبه ومنقاره، ويعود للطيران أقوى مما سبق. فالمفروض علينا التخلص من العادات القديمة مهما كانت صعبة، فالأشياء التي تثقل حملنا وتضعف قوتنا ولا تضيف إلى حياتنا شيء مفيد يجب التخلي عنها فورا. ودي كانت حلقتنا عن النسر وأهم صفاته اللي المفروض حضرتك تتحلى بيها. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لنا لايك وسبسكرايب للقناة وتفعل كمان زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. كان معكم بشوي أفلامين عكس التيار.